Les DZ شتو راه رانا خارجين من السوق تاع الحفرة، شفتو بعينيكم. بصله كاين بقى غير واحد اللي راه يبيع فيها ب 35 mille، غير هو، لا غير هو اللي راه كان يبيع فيها ب 35 mille، وغير هو اللي بقى يبيع فيها 35 mille، وبقى غير هو. الاخرين كاع ما عندهمش هذيك البصله الحمراء، à part ديك الطويلة هذيك اللي شفتوها. هذه كانت تدير غير البارح كدير 9000. من شافوا بلي الناس راها تشري هذيك البصله parce que ما عندهمش مساكين، كيما نقولوا حنا دوروها لهذيك من البصله هذيك شغل تشبه لها شويه، راك فاهم العفسة كيفاه. donc زادوا فيها هذيك 3000 و 4000 وكلشي، راها 13000 و 12000 و 14000، راك تعرف كل واحد يبيع كيما يبغي. donc طوماطيس كذلك ça va، تطلع وتهود 13000 12000، من 12000 تطلع 12000 13000 14000، toujours مازال راها غاليه، même 12000 13000 14000 مازال toujours غاليه، راك فاهم. اشتري شي الحاجة اللي راها moins chère، شريت كيما انا شريت الثوم 30000 كان 50000. لوبيا خضراء ثاني صار لها كل تطلع وتهود، صار لها كل كالذهب 45000 كيما سمعتوا. واحد فلفله حمراء شحال قال لي؟ 50000، 50000، 50000. خليها تخمج، والله ما نشريها ديك الحمراء انا سمعت. زيد شنو هذا؟ زروديه ça va راه شحال لقيناها زروديه؟ 7000، 7000. الفول راه moins cher 7000، parce que قليل ياكل فول زعما في رمضان. مليح الفول مليح، انا نبغي الفول، فول 7000. Quoi d'autre؟ بصله ديك البيضة طويلة هذه ثاني 13000 و 14000، parce que الناس كاع دورت هذيك البصله هذه، فاهم؟ الناس كاع ولات لها هذيك البصله، يلا هما ي profite l'occasion يزيدوا ديك 3000 و 4000. سمحوا لي عيطوا لي في التليفون les DZ ما مداري، راك عارف، parce que انا toujours عندي عفسه من toujours عندي هكا ندير اذاعة في راسي في ودني، راك فاهم نفسك كيف. donc kit main toujours في ودني، Bluetooth toujours بالبلوتوث، راك فاهم يتيني، راك فاهم. قلت لكم شكون نهضروا. les fraises سمعت 20000، دوك ندير un petit tour. انا ما نشريش عليهم، يعني عرفوني بلي حالف انا تاع القرابة ما نشريش عليهم، mais معليش على خاطركم نديرو un petit tour نشوفوا ال fraises. سمعت 20000 للرطل، ça veut dire 40000، طاح 10000. وغادي نديرو un petit tour منا نهودو كيسموه. بصح يا خويا داك العنب اللي ديته على خويا سليم، يا خويا يا خويا، تعرف كي حلو حلو مع كنت بال كيقولوا له بالسفه، السفه شوية تاع عسل والسفه والزبيب. يا خويا يا خويا اش نقول لك، والله تسحرت بها، تسحرت بها لا ما والله لا bien كاع. شوية غالية c'est normal، ماشي وقتها فاهم. شحال كان دايرة سليم؟ كان دايرة je pense 80، 80، 75. ويدير على حسابك تجيبو في 30000 ولا des fois يجي في قلبك هكاك عفسه، يجي في قلبك شوية تاع فاكهة. دوك نفوتو عند سليم نديرو un petit tour vite fait، qu'est-ce qui se passe dans l'espace. ندورو منا خرجو نوريكم هنا تاع ال marché تاع القرابة فواكه، تشوفوا les prix ونطلعو عند سليم. انا خويا نشري عند سليم خويا، هذه هي، كل واحد ويشري وين يحس روحه à l'aise. عند سليم même les fraises je préfère نشري عند سليم. علاش؟ مانيش عارف، سبحان الله، ماشي من داك زعما je l'estime ولا. les fraises تاع سليم كي نشريهم يقعدوا لي 3 jours كي السلام عليكم. الاخرين كي نشريهم يديروا غير هكا، غير عكسهم يديروا غير هكا يخسروا هما، والله ما يقعدوا، ما يديباسوش لا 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 كيما نقولوا داك النهار. بصح تاع سالم كي نشري les fraises تاع سالم خويا يقعدوا لي ب3 ايام، مانيش عارف على هذه. دوك نسقسي، هذه معلومة مليحة هذه والله العظيم، هذه بالتجريب. نشري عند سالم les fraises خويا، دوك ندي شوية تاع les fraises عند سالم، ندير هذيك البعويده هذيك كي داك عند سالم تدي على حسابك، كيما نقولوا حنا تشري بعويده بينك بعويده، ما يحوش عليك هو ولا منها ولا فاهم، وتخير ومنها وتدي حي نقير فاهم، ما يدخلكش الخامج فاهم العفسة كيف. voilà تشوف بطيخ راه باقي لي في الدار vraiment طاح، ها هو ضربنا غير دوره، راه هنا رطل 16 mille، ça veut dire 32 كيلو و 30 mille. شحال banane؟ شحال banane خي؟ banane شحال؟ 70، 70000. ماشي كيما هادي خويا كاسدير. شحال هادي ال fraise؟ 38. 40. 2000 غير 40. الله يحفظك خي. وما غاديش خروف فيه تما. 210 000. عمي عيط هي شوف لي نص. شحال دايرها الفلفله الحمراء؟ شحال دايرها الفلفله الحمراء؟ والله ما على بالي، انا الطاكسي شحال دير 50. 50 000. كيف كيف كيما هنا كيما تاع الحفرة، خاطر الحفرة سقسيت واحد في الحفرة قال لي 50. لا هما يقول لك سوق الفلاح غالي، كاين بزاف يقول لك سوق الفلاح غالي، سوق الفلاح غير كيما تاع غير كيف كيف. وما هنا الحياة مستفه كيما راك تشوف، تخير بيدك، تخير بيدك، ما يدخلكش الخامج وتشري في خاطرك. انا عاد سليم سليم les hommes، كي راك الراجل؟ ça va صاحبي؟ الحمد لله الله يحفظك. غندير petit tour، انا بغيت ندور، انا نشوف l'étalage الحية كي راها دايرة. نشوف شوية تاع قلت لهم ال fraise تاع سليم انا ما يخسرش، يقول عندي 3 ايام في الدار ما يخسرش، وكون نشريه من بلاصة واحدة اخرى في نهار يخسر. علاه؟ ما شريش ناشف. هذه معلومة مليحة هذه. مونتي 65 000. خيي كي راك؟ ça va؟ هايا الحمد لله الحمد لله. 530 ليمن 35 000. بركة تاع fraise هنا شابه ب 40، صفرجن 40. انا شحال راه؟ مسيو بانر شحال؟ 72 72. متحف يا ساكن الذهب يطلع ويهود. انا غادي ندير بالعويد، طلع بعويده من صافا شوية. هايا شوية تاع بعويده مسكينه. واه يا خويا غادي تشوفي هادو حطهم لي تما كيما ندار. ولا شحال الصفرجن؟ الصفرجن 40 000. شوف الشابة، شوف شابه وناس ملاح، خير حبيبات شابين. عاقلة. لا عاقلة vraiment، عاقلة عاقلة. كيقولوا لها هذه؟ كيقولوا لها هذه؟ كيقولوا لها سالي؟ لا عندها اسم بصح. بعيدة باسكراس. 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 باسكراس كسموها؟ باسكراس. باسكراس يا خويا. هادي وهادي غير كيف كيف؟ غير كيف. انا نبغيها طايبه، هادي شوية طايبه على هادي. هادي شابه بزاف. هادي حلوة هادي. واه تفاح شحال راه تفاح؟ تفاح هذاك 75. والاخر؟ 85. تاع شو كي داير؟ شوف ما شاء الله. زوج تفاح مع بعض. زوج تفاحات في رحبه. هذا شحال قلت لي؟ هذا 85. 85. والاخر؟ 65. 65. وهذا؟ 75. تما كل واحد و هذا سنتين. اش غادي ندير des fraises؟ كاين ب les boîtes كاين بالميزان. وعلى بالي بصح كي دايرين نديها منا منا من هي. des boîtes. عندي boîte. ندي هذاك راه من هنا. صاي هذوك تاعي دوك ندير fraise مليحة. واه غنجيب حبه مليحة. مليحة عجبني تاع مليحة. هي هذه. ايه دير لي هذه البويده وهذا ال fraise. بويده واحدة. مازال باقي لي لا ديتها خاطر فيها الطامسه شابه. طامسه فور. voilà. شوف هذاك ما شفتهش برقوق، شحال راك دايرة برقوق؟ 250. 350 c'est normal ماشي وقتها. و l'avocat مسكين ناس ملاح. 250. ولا كيوي 220. ولا دلاع. دلاع 30 بالطابع مروح حلاش وحلو و garantie 30 بالكيلو. صح. قانوني 3 كيلو. تسالك 25 80 84. هي روح مليحة؟ ديرها هي مليحة. عمو سليمو عطاني sachet بحال خايب. سليم الله يعاونك، صحة فطوركم الله يحفظكم، صحيح الله يحفظكم، صحيح يبلغ صحة.